ادوات التجزئه. سي 104 ارتيكل. عندنا دو لا de l'apostrophe ou des. Du avec masculin, de la avec féminin, de L apostrophe avec voyelle, le masculin au féminin, des avec pluriel. Exemple, le du. هنقولها مرة واحدة أخيرة كده عشان شايف ناس متلخبطة في الدو والدو لا. نقول مع بعض كده يا جماعة. Du pain, du poulet, du rôti, du gâteau, du sol, du thème, du poivre, du coca, du thé, du jus, du café, du lait, du miel, du fromage. Ça va, le féminin. De la limonade, de la salade, de la soupe, de la crème, de la crêpe, de la pizza, de la confiture, de la glace, de la dinde. الووتر الميه نطقها سهل شويه. دي لو de l'huile, de l'orange, de la scalope, de la haricot, de la oignon, de l'ail. اما الدي مع اي كلمه بتنتهي بالاس او اكس زي كلمه فروي، دي فروي، ودي ليجوم، ودي جاتو، ودي زوبونج. قلنا مع اي كلمه لازم احدد الدو والدولا سيلون لو مو حسب الكلمه الماسكولا او الفيمينا. تحول الدو والدولا والدولا الابوستروف ا دو على فورم نيجاتيف زي ما احنا شايفين ان اي جمله معمول لها نيجاتيف بالنو والبا بستخدم الدو في حاله النيجاسيون صف ما عدا مع فيرب اتر اللي هو جو سوي، tu y es, il est, nous sommes, vous êtes, ils elles sont. يعني il ne mange pas كده d'orange عشان هي فويل. s'ils sont, s'ils ne sont pas des fruits لان هنا ما حولناش الدو والدولا الى دو لان ده استخدام فيرب اتر. اخر تركايه عندنا استخدام الارتيكل بارتيتيف مع لو كانتيتي. لو كانتيتي معناها كلمات الكميه. خلي بالكم قوي من الجزء ده اخر جزء مرتبط بالارتيكل بارتيتيف. عندنا لما اجي اكل حاجه كتير او قليل او شويه او زياده بحول الدو والدولار كلها لدو مع الكلمات دي. كلمه كتير اسمها بيكو دو، قليل بو دو، اكثر لو دو. خلي بالكم من الكانتيتي قوي. كلمات الكميه بيكو دو كثير من، بو دو قليل من، بلو دو اكثر من، موان دو اقل من، اسي دو او كافي من اسمها اسي دو. خلي بالكم من النوع الدو كده موجوده دو او دو ابوستروف. بمعنى احنا اتفقنا ان اي حاجه باكلها او بشربها بستخدم معاها دو او دو لا حسب نوعها. لكن لو قلت جو بوا دو جو جمله بسيطه بتقول بشرب عصير، جو بوا دو جو. لو استخدمت كلمه بوكو دو مع نفس الفراز هقول جو بوا بشرب، بيكو دو بيكو. بصوا كده دو جو. ايه ده؟ بص تحويل الدو لدو ليه يا مسيو؟ لان في كلمه بيكو. يعني بحول الدو والدولا والدولا بوستروف لدو لما يكون في كلمه من كلمات الكميه. اوكي كده يا جماعه؟ نفس الاكزامبل بقول il mange هو اكل، دو لا سالاد هو اكل سلطه. جمله عاديه خالص استخدمنا دولا عشان سلطه في مينا. موضوع بسيط خالص. طيب هو اكل سلطه حبه صغيرين. il mange peu اكزامبل اول قليل من، peu de salade. peu de salade ليه ما استخدمناش دولا سالاد؟ عشان في peu. يبقى عندنا تاني احنا تحويل الارتيكل بارتيتيف تحول الى دو افيك لي كانتيتي مع كلمات الكميه. ايه هي الكميه؟ بيكو دو وبو دو وبلو دو وموان دو. المعاني بسرعه. بيكو يعني كتير. ازاي يا جماعه اقول كده؟ جو مونج باكل دو لا كريم. دو لا كريم عشان كريم فيمينا. لكن اقول جو مونج بيكو دو كريم مش بيكو دو لا كريم. صبا؟ اقول جو بريفير مع الكلمات دي كلها. اخر جزء عندنا ان مع كل كلمات الاكل والشرب دي اللي هي او اي كلمات تجزأ مع الافعال اللي انا اقول عليها دي الكاتر فيرب دول. ايمي يحب، ادوري يعشق، بريفيري يفضل، وديتستي